يابا شو تسموها انتو؟ بيجامه لو بيجامه لو شنو؟ بالله خلي شلون هاي بالانجليزي؟ بيجامه، لو بالله بالفرنسي بيجامه. هاي لا دنيا حبشكلات مالتكم بطلوها حبايب، هي بيجامه يعني عادي، بيجامه طبيعية. المهم وفر لكم اياها بعده الوان، تكون ثلاث قطع بهالجمال البيجامه. يجوا بعض اللون الوردي، سعرها 11 وربع بس، قياساتها free size، تلبس كل القياسات، والحلو بيها انه شنو تجي ثلاث قطع السعر 11 ونص، والله ببلاش عمي، حتى هاي البيجامه ببلاش. بعد الجمال هاي الثانية تكون بهالشكل، كلش حلوة لطيفة، هاي تفرد بيها قياسات، هاي سعرها 12,750 فقط، هاي 11,750 فقط. وهاي الدبدوبه الحلوة البيجامه تكون بلبيش، هاي سعرها 11,750 هم فقط، هاي تلبسيها وتنامين حياتي، صاروا بيها story سناب ونامي، الف عافية على النوم. تعالي بعد شو اشوفكم هذا الموديل اجى بيه بعد، هاي ورده وهاي ورده، هاي ورده كبيرة وبيها قلب، هاي ورده صغيرة وبيها شلون قمر، الله ما قد حلوة لطيفة. هاي صوت الغداء اللي تغديته خلاني اصير زايد عن اللزوم. هاي الثانية. المهم عيني خلصنا.